شباب انو بده يحديني. انا اكبر واحد في السيرفر. لا فكرت انا اكبر واحد في السيرفر. يلا واحد، لا بكفي. 1 2 3 4 5 6 7. شباب حطوا لايك عشان اتمرن واصير ليفلي 9 مليون. شباب بدكم مضاربات صح؟ يابي الو. نسوي رياضة ونسكت. قتلوا بعض الاثنين هذول. 1 2. ويني انا؟ لا يكون اخر شي. لا مش اخر شي. مسوي طوشة. ليش تسوي طوشة يا بطوش؟ يس هلا. 1 لازم نتمرن ان شاء الله نلاقي واحد سهل. 1 الله. ايوان الله عليك. ايوان كفو الله عليك. كفو. خلينا نروح نسوي تمارين. صدق منا نسرع. بس 14 سبيدي بس بكفي. خلينا نسوي رياضة. يلا 1 يلا مليون. 9.9 يلا هوب. هناك في طوشة لحالهم مع حالهم وانا بسوي رياضة. يس براذر. الو انا ويني؟ لا مش موجودة انا. بتمنى لو ربحت مصاري. انا صار في عندي 10 زائد. يلا ممتاز. خلينا نروح نسوي رياضة. 2.5 سنة نوصل هون. لا بتجيش علينا. يلا قتل بعض. وين ابو الليفل 9 مليون؟ طيب بقدرش احمل هاي ولا هاي. تصير ليفلك 1000 سلامات. ايوان احمل. دخل راسك جوا الارض. 1 2. حتى حوضك داخل جوا بعرف ايش هذا اسمه. ايوان احمل. سوي لك شوية عضلات. هذا نشوف ايش في عنا. سكنز ما في شي. بيتس ولا مصاري هنا. 6 كيل بس. بخليها مليون. استنى شوي. لا ننزل كفوف احسن. تعال خايف مني. كيف بمشي وبسوي رياضة؟ يلا 1 2. لا من الطوش احنا مناش تدريب. يلا انت اربيك على المظبوط. يس.
تحت الأرض صح؟ لما قديم. يلا يلا سوي رياضة سوي. يلا ها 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 ها. مش خايف منك. لا خايف منك. لا ولا. انا نسوي لك قبل شوية رياضة. لا كمل الرياضة. اهرب اخوي عامر اهرب اهرب اهرب. لا اركض اخوي عامر اركض اركض اركض. يا طوشة طوشة. متدخلش حدا يروح ياكله يقتله. ايوه يا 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 يلا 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 الله يا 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 فرقص فرقص يلا يلا يلا. ويبي انا الاول. لا انا الثالث سوري. وي اعطوني كوين. بحاول يقتلني قبل 10 مليون ساعة بحاول. طوشة طوشة. ده خايف من ولد صغير. لا بكرهها بكره هاي الحركة. يلا ندور على نملة تدعس عليها. خلينا نسوي تدريب عبين. واحد اوف اوف. الله لسه جد اقتلها. هذه هي نفسها. ليش ما بتموت اللي 10 مليون ساعة بضرب فيها. خلاص نسحب. لا طيب كود. يلا على اليوتيوب برجع لكم نمزح. بعدين بسوي الكودات هدول لاني بحب الكودات هدول. يا برادة دبل كيل برادة 15 كيل. لساتها 15. هذا الحيوان قتلها. يس سارب. يس يلا معليش معليش مش مهم. لا مهم. يلا لا يلا يلا اللي بعده اللي بعده. يلا موت كمان برادة تقتلك. he's dead. كلهم منوب. خلاص ستوب. لا اكيد مش ستوب بس عشانك حكتيها مش راح استوب. اصب ماي ولا استوب؟ نروح نتمرن نسوي لنا سرعة عشان نسرع حالنا.
للأسف أنا ما دخلتش فياتها. 1 كيل بس. كسرت العالم، نهدى عليه. أيوان إلي مشي لك. أيوان لساته 14. سرعة دخل 1,500,000. مفكرين يلي بفكر فياتي يا شباب؟ بحكي له بصباط اشرب، بدوش يموت. وقلت الشكله. عمي خلينا نشوف، نسوي رياضة. عمي جاي يزعجنا. اوكي شباب، انا عايز المقطع اذا عجبكم حطوا لايك، واذا ما عجبكم حطوا ديسلايك. يلا كسر الكاميرا عشان تطفي.